اتفضل محمد. برضو انا كل تفكيرك انا حاسس ان انت متضايق جدا، وانا طبعا انا متضايق جدا لان انا خايف على النادي بصراحه. كلنا يا خالد. يعني انا برضو الموضوع ده بابي. بص انا كلام ماجد كلام جميل وكل حاجه، بس هو كلام مثالي زي ما حضرتك قلت. لان في النهايه يعني يعني انا بتشرف في وجودي النادي طول عمر النادي ده. كل ما انتسب اليه بعيدا عن اي كيانات ارهابيه او كيانات ضد الدوله، احنا على طول الوقت كلعيبه كادارات كلنا مع الدوله المصريه. يعني على مر تاريخنا انا فاكر عمر ما كان حد نسب اليه شيء ضد الدوله المصريه. يعني كلنا مع الكيانات، كلنا ولا مع حد اتحط على قوائم الارهاب ولا تم منعه يعني انا بتكلم عن نادي الزمالك. طبعا نادي الزمالك احنا كلنا مع الدوله وكلنا مع الدوله المصريه قلبا وقالبا. ونادي الزمالك زي ما قال ماجد امن وطني. نادي الزمالك شجعه امن قومي، امن وطني. ما هو يعني امن الوطن ياتي من استقرار هذا النادي، يعني لانه في ملايين من المحبين لهذا النادي واللي بيتغير مزاجهم بخساره النادي او بوقوع النادي او بعدم استقرار النادي. فانا مش عارف الدنيا رايحه لفين. احنا ما يعني كان بعد فتره 10 سنين عجاف مروا علينا، وصلنا لمرحله استقرار لمده 4 سنين. لمده 4 سنين دول اول سنه خدنا دوري وكاس في الكوره، فاكر حضرتك؟ طبعا. وصلنا نهائي افريقيا امام سان داونز طبعا ولم نوفق. خدنا الكونفدراليه، ثم طبعا. حصل العاب الجمعيه كلها، حصل ان احنا المجلس مشي وجي مجالس او لجان، ثم عاد المجلس مره اخرى خدنا دوري وكاس السنه اللي فاتت. بالظبط. صح ولا لا؟ بالظبط. مفيش سنه احنا ما عدناش علينا سنه. يعني المجلس مشي سنه، بعد كده رجع بعد سنه، وبعد كده قعد سنه بانتخابات، وبعد كده دلوقتي بيمشوا بعد سنه فلوس محجوز عليها. انا مش عارف الدنيا رايحه فين بصراحه. شوف يا كابتن خالد، وهطالب الالعاب الرياضيه ببطولات ازاي؟ يعني انا طالب اقول لهم ايه؟ لا انسى شويه. بص يا كابتن خالد، انت مرتضى منصور انت عارف طبعا انه عشره عمر وصديق بالظبط. انت وانتوا من الجامعه، من ايام الجامعه، احنا 50 سنه علاقه كده يعني. عشان كده انا الوحيد لما اتكلم على مرتضى منصور ما حدش يزايد عليا ولا حد يتكلم، لانه هو صديقي قبل كل شيء. لما يجي ياخد قرار زي ده معناه ويقول انا ماشي، انا كصديق له عايزه يستريح. انا كصديق له خايف عليه. مرتضى الضغط والسكر. مرتضى يوم ما دخل الحبس يا بيه كان ضغطه 181 على 113. يا نهار ابيض. قانونا ما يخشش السجن فعلا قانونا. ده انا 72 سنه وده انا هتحمل مسؤوليته زي لو مات جوه. وخصوصا ده شخصيه عامه ورئيس نادي من اكبر انديه افريقيا. ماشي. فمن الناحيه الانسانيه انا كصديق له لا استريح يا مرتضى. خدت ايه؟ ده انت ضغط وسكر واعصاب، وبعدين انت 24 ساعه في النادي، ده انت عندك مكتبك اقل قضيه بتخش لك بمليون جنيه. ها اللي الناس بتقول لك فلوس ومش فلوس، ده مرتضى منصور روح مكتبه وشوف يا خالد. انا رحت على مدار اكيد هو من اكبر المحامين في مصر ووطن يعني عربي. على يد يعني واخد بالك، وكبار الفنانين وكبار الرياضيين وكله ها عاملين له توكيلات بملايين. فالمكتب بيروح الساعه 2 بالليل ها، وبعدين يبقى في المحكمه 9 الصبح، وبعدين يبقى في النادي مرتين في اليوم. لا على ايه ده كله؟ على ايه؟ وفي الاخر بتحارب، في الاخر بيطلع عيني، في الاخر بتعرض انا واولادي ومراتي وبنتي للسباب والشتائم. من الناحيه الانسانيه لا انا عايزه يستريح. لكن انا ببص يعني بقى لكيان الزمالك بقى. انا في صراع يا خالد. انا حسيت قبل الهوا والله حسيت نعم قبل الهوا حسيت بيك والله. انا في صراع رهيب. انا كزملكاوي خايف على الزمالك، وصديق لمرتضى خايف على مرتضى. فانا في صراع داخلي رهيب. النهارده الكلام الكتير مش هيثبت في دماغ الجماهير. النهارده عبارات قصيره عشان الجماهير قاعده مش ناقصه. انا طول النهار يا خالد تجي لي الرسائل من جماهير الزمالك طول النهار والله. احنا قلقانين هو هيحصل ايه بالليل، احنا قلقانين هو هيحصل ايه بالليل. خبر زي ده تخيل ملايين زملكاويه هيناموا شكلهم ايه وهو قاعد يتخيل سيناريو القادم. على فكره سواء اللي بيحب المستشار او ما بيحبوش طبعا يعني، سواء اللي بيحبوا ما بيحبوش هم دلوقتي بيفكروا في النادي. في النادي خلاص ايه اللي هيحصل؟ خلاص المستشار قرر انه يمشي، واحمد مرتضى مشي، وامير مشي، تمام. وفي يقال ما اعرفش الحقيقه ولا يا جماعه ان المجلس كمان قرر رحيل. ايوه متاكد؟ ايوه يعني المجلس كله قال لك همشي احنا كمان هنمشي. واخد بالك؟ يعني بقى خلاص في فراغ اداري دلوقتي. طبعا. وبعدين طب ما يا خالد ما هو هنروح بعيد ليه؟
ما احنا كان في لجنه حسين لبيب لما الزمالك خد الدوري، هي الجماهير راحت احتفلت فين يا كابتن خالد؟ عند بيت المستشار مرتضى منصور وهو مجمد، لان عرفوا في الاخر خالص اللعبه جمهور ذكي.